الزلف الأوان أنصفي سوان إيرانشو مكسيكا ماينوث نيجناك نيلاق ظلي قم ذي خنوس دار كتسقين سنة في كسامر سنة في أقلق فريدا واناك مكسيكا ماينوث 502 يشبح مليح ذا ستيكدي يوثو كفورنا الجراس في حيا دونك زعما تصفح دوك كيما غير يقلنا كذا يكتسقي يقال زاك نيلاق أقلع في الدونغر ثمدين سنة لوس ألاموس ميوسان ثاك نيلاق تزرمي واشو من بعد أقلع ثوران زقر ثقنطرتنا أوتوي نيجي نغزر عم قران ريو جراندي سينان اللي سونا ريدورار أنا حبس كيروم كان دينهم ذقنا تسعهم تاع مغلق نيلاقنا لا جيولوجي ليدورار يكون دايم بانزري مامش أيوان كوماسي تمغرا وسايم كايم دوكا لقلا نوض غوم ذاك نتموغليا اندرسون اقلا غوريدا وانا مكسيكا ماين 502 اقلا كثليسان سندرت نسال لوس ألاموس لوس ألاموس اينا ذاينيا اخمن لقديش نوسنفار مانهاتن بروجكت ايوايس واشي تخدمن البومباث اذكرن نيغن هيروشيما ناغازاكي قلقيرا تماضلانت ثيسناث جابون دونك داقس نوناذيا يخدم داينين ريسيرش دا يتخدم من لوس ألاموس انشتنيا كيفان يكفوكن الكيرا ثيسناث نمضال ابري دات صدو ساين يشبح مليح يقرز اكني واحد الساعة في سنة في زرما وندينا يشبح طاسة ديك ثوريتي دوثو كفورنا القرا دونك كيما غايوكي ثايديوناوك ساعات شفنا الريحة إني نوزروه هنا داني شبح حكني لاقي قرز دونك كم ذقيني ما تعدد الساينة عاون دينا غير لقى تحبس ذايني يبان كايم سفريدن اقلع نوض دارثنا عرف مدينة لوس ألاموس تشبه هكني لاق طاس بوح هكني لاق دقس مغيزان زغس تزديت كني لاق سايم دقس نسالين لي ميوزيا السايم دان دقس سينين نسفدادن على ستاتيون ام زوارو قلنا كتما ثايفوس اسمه اوبنهايمر ويقلنا كتما ثايفوس اسمه جروفز ليزلي جروفز السينين يرجازن نوثنيا يقلنا قدشن اكويث اكنا تخدمن لي بومب نيكليير اس خدمن هيروشيما ناغاساكي 1945 جابون دايت فريس سايم اخا من فولر وين يزيك ما تصدر لوس ألاموس ثرك 831 لكن زيكر ذاك تسمدن دايت غاماين ويك خدمنا كا سنفارين على البروجين مانهاتن سوا شي تخمن لي بومب نيكليير لا دوزيام غير مونديال ما داسن دايت غاماين ومن بعد كرا ديك السن كان داينيا سمانه سنات ومن بعد سندافنا ثمزدوخت باطرا داقسنا نخامن يمزروين يقلن ما بغينا نتزرد الا يونو تورا كيونا تزرد تتزردكو دونك ساعنا خامن اوبنهايمر
سان يون ليكولا كنا رانشين دونك داقس نومزروي قلان داينا داقس نخامن اقبورن يكشبحني قلان يوث نتلوث تراجع على امكيك بوحرا الحال داينا ذا سميض كشتوا اشوك نفذو كيرزاك نيلاق زري ماماك ثراون دينا شوية نومزروي لوس الاموس دو بروجي منهان اوبنهايمر ذنتاني ذا مضبر نا ذا قروي نوسن فار منهاتن بروجكت ذنتاني كخمنا كنادي لا ريشيرش لايون الفيلم خدمت في لوس الاموس في اوبنهايمر الفيلم ني اسمه ناس اوبنهايمر الفيلم ني ذا يكويت فيلمين دونك ايني قلنا كل في لسان داخلك خمنت نسدايا لسان ليكستيريور خمنت نتك يونو مداق اسمي غوست ترانش ابيك يوني مكسيكو وين نهضر في لاسكو حريش النظام شو الفيلم ني قالزاك نايلا قد زرميت اوبنهايمر ني ذا قروين نونادين على ريسيرش مانهاتن بروجكت ليزلي جروف زينيا ذا قروين العسكر ذا فوتويت قالزاك نيلاق سايم ذا داين خدمه سند امسلاي دانا زرم داقس نسلاوني قلنا دايني كسن فرين مانهاتن بروجكت ليزلي جروف زينيا ذيس قران اكنيلاق كسن فرين مانهاتن بروجين منهاتن ويا دا سنفيرو فيرني عشان بروجي سكري في الجيل وانشتاينيا لوس الاموس او كويني قلان لوس الاموس كانت تكشم داينا عسن سناك نيلا يعرم مليح تكشم دار دينك روزمير ضرات مسلايد او كفايني قدران دينا لكن يقارنا كن داينيا ثورتها كنا تشمل وزمرات تشمل اننا اين تزر دايا اين تخدم دايا اين تصل دايا ما تروح سايا تجي دايا زمير دارك تحضرت فين يقدران قم ذي خاين لوس الاموس لوس الاموس اين وسوى لنا سيسميس سماناس امضيق ايكراك نيغ سوى الناس دانيكيث ثيغيلت دونك فينا اسمين تيغيلت جامي سوى لنا سيسميس اي وستخدمنا راه الكود بوستال الارديه كنا ندور نستبراتي استخدمن يطلق كود بوستال اسمه 663 كسانا في تبراثين اردين تروح نتاع سنه في وبغينا راه ثيموران اكسس جابون الايطالي الالمان افزرن اسن فراينين سندايا دونك تبراثينك تروح نتاع سنه في لاباط بوستال دا شو داني كده كاميون نوكو دي تسنر داينا سبانين تندما كان دي كاميون وين سلعه نورمال كان عندنا نفني تا وين سلعه نوكليير اكيد ماشي لوس الاموس كان يقلان دام ضيق واش يخدم سنفراين منهاتن داقسم تقنا نقلان كرا ديكسن دايق امريكان كرا كندا دا شو لوس الاموس كده دام قران ديكسن الا يوم داني كده تينيسيان يسان مليح تفوت حتى وقيد نيت تواخدم اتظلم اشحال نتلاوين يقلان كسن فراين منهاتن الدقسني مدان نظرين انا لان تكون شي تلاوين كسن فراين اسن فراين منهاتن ماشي كان دوفير دا شو داني كي لقد خمس طاوله فوكن كان كويت هي كلش لقد شنسن الى قد خمن احياذ نغل تيست نوكليير احياذ نوكليير اسمه ترينيتي وين خدمت غير سوكورو انا ما غوردو ان مسلاي فانشتاين حريش ويسنا ويسلاثه ام دقاين ترينيتي لا فوتاي طلع ما كذاينيا ذاينيا اسن فار منهاتن تهيين ديمنسن ادخمن التست ترينيتي قون ظروف نيو مكسيكو ميك فانا كوهجيا او اكايا ذا منزون نوكليير يتواخدم اي ذا كايا ترينيتي يعني ماشي ترينيتا اي لا فوتو انه كايا ترينيتي ذو ظروف المكسيكا ماينوث ميك فوك اوكايا ذا نوكليير منزون ذاينيا اوبنهايمر ذا جروفز وسند اظهر ذاينيا شيغلان ذير سوكورو طلنا كويث طلنا كويث كران سوايع كان السلاح نوكليير شيعان تلقى الباسيفيك سلبابور سلافيو دا يطلعهم سنات نتفوتوين
يوث الفابور يو اس اس انديانابوليس ذيوث غرابيات نيك صوتناك البومباث ذويق وين الحوايج البوكيركي المال الباسيفيك اسن صديس غوشنا السيزود 1945 البومبا تام زوار سرح ناس نيغنا هيروشيما داينيك تام ثاي فوست اسن زات نيغ الناف غوشت اوت 1945 تيسناس سرح ناس في ناغاساكي غلافو طوينيك تام ثاي فوست يوث نتالوف توزرين رمدن سيكو سنتين ليميسيون شانك لانتزيك ستا لي زافيون ثلاثة لي زافيون شاك ميسيون يوث رزات يوث تير البومبا يوث تخدم لا ريشيرش دونك ثلاثة ستة يو اس اس انديانابوليس ايني تضرايس تواغيث قدان تالوف تايني البومبا تاين نيوكلير هيروشيما ناغاساكي دوايد الفافور اس خدمن يو اس اس انديانابوليس دوايي وين سيس الحوايج النيوكلير سان فرانسيسكو اما الباسيفيك وقبل السيزوت 1945 ميكس دو قبل ساردينا الجابونيين فانا الصارقن دا شو زمرنا لا زراري واشو اسميك ساتكو سلاح نيوكلير هيروشيما ناغاساكي البابور يقول قبريدس يميد يقول قبريدس صغرقن سي الجابونيين لانزيكس 1500 عسكريين امريكانيين ازكنزكسن موثن دين ازكنزكسن يغرقدنا الباسيفيك اشحال وسان كرا تشانسن يسلمان كرا غرقن كرا كاون ولا شامان داقسن سنيق موثن الى يون فيلم كارزاكني لاقي دي قارن تماشاو تايني سميس يو اس اس انديانابوليس مان اوف كورج نير ارغازن تبوست نورمالمون ذا واي ذي سميس يو اس اس انديانابوليس مان اوف كورج الى ديك داقس لي زاكتور يوني سميس نيكولاس كيج يوني سميس الان سامري دونك الفيلم ني كارزاكني لاق الدقس نورمالمون ويني فيلمين كني فيلمين تقول نزول لالاباما غولف ذات الموبيل دينا نورمال ذا شو الفيلم كارزاكني لاق في السبانة نخت رام قران يقدران هيروشيما ناغاساكي إلا قد خدمن كي هذا النظم اللي تستنظم النوكلير أكنا نسيك من شوية دونك يونو كي هذا مقران وكي خمنت غوارا ونا غلوسيون باسيفيك قلت نتكزير تسميس تكزير بيكيني لقشني بيكيني ذي اسم نتكزير ثاني لاني دوسان اسمين بيكيني انشتني خدمت ثواغ ثم قرانت النظم خمنا كنت اقص البابرا كنا ونات غراواي ناكلوسيون خدمت كل شيء غرق تكزير ثاني بيكيني وذي مزداغيسا كوبليجي روح نتسينا 20 سنة سمبي يقولن ما اسمي قلنا رينو فان دقس نتواغيتي قدران دقس للديقا قدران يسلمان الحوت وزمرنا لازدغان كتكزيرتني داين ولا شاشاشتشن ومن بعد واقيلا وين الحكومة الأمريكية لا جوستيس ربحان تلك لا جوستيس ومن بعد الحكومة الأمريكية تخلي ساسني دريم دا شون يدري من نسنت كان كنيناك قريبا سنفاكن تورا واقيلا 50 سنة سمبي يقولني مزداغن بيكينيا ارتكزيرت بيكينيا اثورات تقول دام كان لان التوريزم كان كسكواس 2000 ثامدين لوس الاموس ثرغا جيوث نسمست اسمي ستيمست سيرو غراندي اثينا تصرغاسن دي ميلي ديكتار كانك ماشي داينا تامن داكويت ماستل ثوله ثانيه على فوتوينيا اتكومباريت ثوله ثانيه تورن وسايا اتزرب لي تدارت لوس الاموس سقم ديمانيس اكنيلاق اخاطر تشبح حتى ساتاس ما تكومباريت رويني قلنا سميت عدى 8 سنين 2000 كاين دوكا لا خلا نوضر روم ذاك نتموغليا نغزر نفير هولس ذني ديز جو خامنين بكان نسبدا داغلنا ون باندلير دونك ترانسوب ذاك سار هاد نزر اسبدا داغلنا ون باندلير اخامنين نرجع ايغر زاكني لاق داقس نزور انجلاندينا في مدان بوبلو
دونك ما تناضي في ثلثانية يقرزك نيلاق. أسبدا داغل ناون بانديلير ميو سنة في الفني غايني قلنا كايلي داخل وزرو قزرو أضريق عاون ديني غايقرز اسميس أضريق ديزيني ثادارت بوابلو وينا علاقة تخدمت أكني أزال نسيني كيلومتر نتزار ثادارت هكويكا الزون دعنا خامني قلنا شرفة ما تناضي تزار فين ولاش عندنا نظن إلا ينوضريق مزيثة كنا أزال 6 كيلومتر السلاي الوخام يفري وينا يقرزك نلاق أتوضر دينا تسعي ماكش اللومة كاينة أتالي السيسن ما تعود دساون إلتلا كيفا داخل نيفري اشتايت زار دي ثلاثة سندنا كيفا تخاطر وكساري تيلينس متقنا ثاينس قادو ساون قفري دونك يقرزك نلاق وين ما فهمت لاقا الزراميت ما تناضيض في تيكلي ثم قرنت إلا ينوضريق قماضار أزال 16 كيلومتر ناكن مقرت مليح داشو وينا يقرزك نلاق. كاي راش تولاس دوق بريدو سامر ذاينيا ونوارد تحبسها ذاينيا ميس داك نزرع اغرب وين الصورين داس ديك يشبه حتى سطس ويني مالت إذلس لو رايدر يشبه حتى سطس داس ديك واو اسبانيول اينيا ميوسن اماكن تاثي تمانخت ثمضلانت لو رايدر ناخذ كروسيني صوبن اكيد ترى ماك ذيك قوارا غاينيا ثايد اسبانيولا ثمانخت نواشو ثمانخت لو رايدر لو رايدر اينيا هاد السيسني كوما سيبلوش عند سان دييغو كاليفورنيا يددر ذاينيا اسبانيولا ثوغال ذنتاثي دول نختم ظلانت لو رايدر إذا يخدم لك تيكروسينا يتصوبون تسالين سنت يا غراب وعينا الصورينيا يقرزك نلاق واو para mi gente, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ahora sigo cantando y sigo gozando, yo sigo cantando y sigo gozando. اقلق هيك كشي مايو ذايا داقسي خامني لان داينيا دا شو زرا ما فاي ذوينا فاش تنادى هكني داقسي خامن مي وين فاش تنادى هكنا مقرط مليح ماشي دواي اذا تمسكيدين ثم قرانت سنسفر نتقارن هنا كاينه تمسكيده ثم شطوح انسان ثاني دونك تم شطوح كان ثم قرانت نيا تنزقات سفر نتقارن هنا كنزريفني واقيلا هي مثايا ذا غاني باسبانيوليا مليح هذا اسبانيول تقرزك نلاقه اخد ياخذ من اخذ ديمي قرزاك نلاق سو صغار يعني وساون اقلق نتنادي في تمسكيد انا ثم قران شي مايو حتى ذاك يعني 3 دناف
عقلاق تشيمايون وفي غد أمضيقني عام قدس سفير نتقان عندي كيقلا ثايا أمضيق مقدس هذا مكان جرزنا كنا لاق وزرا ماشي دويني فاش يتخمي معاكني إلا يونو يوتيوبر تاع سميث راس يحفسك نشوفو ركين سكيونو كان ولا شوكيت كيقلا غير ذورر دونك ذا مضيق ناض نوينا ثاني تشيمايون تشيمايون ساعة داقسي مدان انت سندا تزار شبحة كني لاق تايا تشيمايون انا اخذت دارت نشان تمس جدا نشان نشيمايون اياو هذا وايد السر نصحنا عادة تقيمة الشباح تايا نصوفي زون تشيمايو عينيك زمير ضرات فيلم هذا زمير ضرات فيلم هذا شو خمنا خدمي جالس مليح مليح سلفنايا يا تايا البني جالس نكني لاق نعم دقيقة مقدسن نكني لاق عندنا شوية مزورين شي مايو يمزدغ يمزور اسماس نتيوا سماناس تي مايو وانا المعنيس دازورون اتروزون جالزاك نيلاق استخدمت عدل نسيس تيقراين نتفليشين يمكن خمن تمدي تدر ثاني سن ساعة دقس نلوضات غانس تبلاسيتاس ساعة دعني كي كان يمقدس 100 سنة وين فنانت 1816 يوغال نتانو كذا مقران مقان يمقدسنا وشي تسن مدن دايق ماريكان تيدا مزوارو تسن دغورس مدن تحلون تروحون على الثفيرين عارف داك ناكال وين اذا نسيت لا تراديسيون 100 سنة مليح مليح إمذانا سوى الناس لورد الماريكان لورد ذا مكاني أنا عظم داقل نتقالك فرنسا 100 سنة دانكيث فوزتا نتشيمايو لانت واشو لنا لي فامي ذاينيا يوثي سميس أورتيغا يوثي سميس تروخيو نونيك خدمنا زطا ذايا أزطاينين صغارناس أزطا نتشيمايو 100 سنة دانكيث فيوني فلفلا كنيا اسميس يفلفل نتشيمايو دي فلفلا زكوا غير سانيس 300 نيسكو زغس اي ثورا فانا درن اي فلفلنيا ثانتزون ثورا ذاينا ذاي طلايم ساعه تيحوناين يعني فلفل نتايا دونك تاخذ كارنتي مقرن ني فلفلا زكوا ما بغا تصدرنا شيء ني جالزنا كنيلاق هاياو ابريد تراجعوا فرحة غاطاس وساعة دار ثانية لقد الديضال اللي كاكني لق كنو ساعة دار قبل تزار ترى ثانية لقد زار تستيك دونيتيك تيسميس ثمس جدا سان خوزي دي غراسيا إذ قد غلاس ترامبس مكسيكا ماينوث دو قبريد نطاوسو فلا نغابريدو فلا اكتاوينا ثدارت نطاوس اسميس نزيك سانتو توماس دي لاس ترامبس اسلثي داكني لق ثمس جدا عينيا بنانت فوكنت 1776 اسكواس كواشون اسنيان the Declaration of Independence داينيك امريكان ثايد يوث تمسكيدث في قبورنا كويت نزيك دايني كويت كني مازال كنا كنتبنا ناس ميت يتفوك ثاينا خمنت قالوا ريجستر لي زوندر هيستوريك اينا تزر داينيا ثور ثاينين وصغار ايني خمنا كوزيك سنين ساعة زهر وتقدر ضيف يعد يونو مغاركنيا إنها تقفل داشون إنها يدقدم العاك شكلان داينا
إف كايد يسالني ساعة نزال أطاس غف تمسكيداينا أمك تتسقيمان أمك تدرت نسنا كنت مع وانا كنا استخدم اللوض يا كريس كواسنا كنا سوالوض يوثنا نتالوف تاكنيا وين تكتينو داينيا إذا الريحة ينس إذ ساعة يوثنا الريحة أصلا الريحة المرح نتوذرين القبائل إذ سمح تايد أخا من الجدودي ودينا كتمورت القبائل ما تكشم ذاكنا المرحنا تكستافر ذي وغيول تكسدا جبوش ريحاني وصغارنا أصغارني وسوان الجبس دونك ذا الريحة نتمزي دونك ذا ديوث نتسواح تاكنيا إيمانيس ما تكشم ذاكنا إذا شات زار داينا ثمسكي داينا وتبدل راك قواسمي تبنانزيك رواسايا كنا كي تقيماك أشحال 100 طون 200 زون 300 زون إيه ساعني ونسلو ماكنيا إتالي ذا ساون الغيضاتنا سواش يخدم لك الموسيقى إسداواس إلا وصغار إسعى ثازوريا النمزداغ إناصلين دايا تقبيلي النينزيك تقرزك نلاق ثازوريا دونك دايني قرزناك نلاق زرا ما وندينا ما توسير تقفري داينيا نوفلان طاوس إلا قد حبس مداي ما ضلوض نخدم لكنيا حسارة خدمتك الشتوى كتوذفل أطاس دا سميض أطاس مضبرة تصدر داينيا تزرد وتشارك الشتوى يا الزلف لما طواس أتسكرت المكسيك ماينوث إيه طاوس ولا شيت تدارت نطاوس سكر زريغي المزيني دي هنا كنا ميدكش معرفة تدارت ناني سي تدارت سكر ناني الزميرضة ناسني واش ناني تمغرا ناس داو تمغرا ناني وثكا ويني نغثايا أنا ناني تمغرا نطاوس أزرا ما عندنا ديكوتي ديبريمي أنا سامي كوسا تقلوص على موسى ميدايني وتغسنا سوايع قبريد نوفلان طاوس نوازر طاوس خاطر ناني تشبح طاوس ناني تشبح مليح مليح أسا دايني وتختي دمي داوض غد ناني تمغران طاوس عاد ديكوتا ديريكت إذا شو ناني دس ديكوتارا ناني طاوس تقبورث ناني دساي تمغران زمير دارا ناني لا طاوس تماينوت ناني حكي شي عرغورس دا شو داني ناني أقدر من شوية مزروي نطاوس تقبورث ناني ديجا طاوساينيا ناني ماشي تمطويت طاوساينيا ناني تمسليت نتقبيل تيوا طاوس معنايس تدرث إنني دوي ضم ضيقني لس أمضى اليونسكو وورلد هيريتج سايت إنني داني كيث تمانخ تكذوذا بوبلو زيك بوبلو ريبابليك تدي لا كابيتال زيك ومن بعد ثوغال تمانخ نوانك مكسيكا ماينوث كابيتال نوفو مكسيك ومن بعد وينتر وين ثار سانتافي إنني طاوس تخدمي خلال ذي برنياس أميدا القبائل ناني شاوين قرزنك نلاق يحزن ولي وزري غير تاوس تشبحانت ناس ثدارت نطاوس تقبورث ذا شو انظر ثم دينت نطاوس ثماينوث تاوسايني 100 سنة في ثدارتني تقبورث 100 سنة ذانيكيت في كيت كارسون كيت كارسون ذيس ممقرن ذيا يسعى 5 ذيا كيت كارسون يسعى نتمشاهو تسوهم بون ذا مصدر انازور نومالو امريكانيا ذا مصدر إقدان دي سماوني هذا الجزء مقارنة جيم بريدجر قذورا الأمريكان ميوسا ذانيكيث فوفريد فريمونت قواشون تن فريمونت رحنا رومالو الأمريكان أكنا ذر كاليفورنيا ذاك الأمريكان وينات نهضر فلاسك حريش ناض زيه كيت كارسني مزقد مليح ذي مزداغين أصليين ذينا يجوج ديت نتمطويت يجوج تمطويت السنة تسعة ديس الدريان ذا تين أصليين ذا تي أمريكانيين نعرفش الأمريكان زيك ذي ذي تاجرة يغيث نتمطويت ساعة ذري من دقنا نطاوس ذا من بعد بنا 5 ديس ضاعين
ذا شو ذي ثقال اندونيتيس اسمي قوغا اللي خدم على الارمي الامريكان. إمارنيكيت يدق يوث نتالو في تاكني اسميس ثيخليا غزيفن كواشون دي ميليي ناصلين امريكانيين سدانت الفوضار اكنات نقدر نقول نتدر ثاكن الحكومه اون ريزيرف اميرانديان فوالا انشتني انغا 3500 لي دينيا لي نافاهو دي باشين انشتاي ضران كنا 4 سكواسنا كنا كيت كارسنايني اسم قريت مليح دنساني اكسدان انا باهون دي باشين راه غوري داك شي موتنا كاي كيت كارسنايني خلاص كذنتيد دانازور ذا مسترار نومالو امريكانيا حملت لان كلا داني كيت سكذنتيد دنتان اكسدان مدن كثور خستبركانت او كويث نومزرو نومالو الامريكان دونك وزرعنا كينيا امش كيت كارسون يقلنزيك ذم داكل ناصلين امريكانيين يغال ذا عدا ونسنتي ثقارا اني تيد ثيكتين نوم ذا قيقارزن ذاك تاوس ذا سالاي نتزورين تاوس كوخا من فيتشين يقرز اكنيلاق تصاطاس تسقدا بويبلو نوالو تقرز اكنيلاق تزارمي تشبح مليح ساعد عني كي تسقدا تقرز اكنيلاق ساعد عني كي زقس داخس نتخلوث نيغ لي بانتور يوث زقس اسميس ايخفور دقينيا دقلان اميرسون مايرز ويقرز اكنيلاق سكانا يتزقس سيني ناصليين ولين نيغ نيسان نيغ عوديون طلاين ذق كتالونت نيغ جليسباس يقرزك نيلا قريبا ديغ لي طيش قريبا ديوث وكفور ايوان دوث دي ناصلينار وذرادنا فندان داري هين داد ناصلين اقلع نوضر ثدرت نوذ في الطاوس داينيك قما ذاغ نويلر اقلع هيرين نقني ضايا امضيقا يشبح يقرزاك اطاس يزقدو ساون يبوحرا يسملاك نيلاق اضاين قناك نيلاق اسكا ذا سامقران اطاس ذا شو انشتنا كويث الزرمي ذاك حرشي دي الدون ذاينيا كتمورث نشان نتيدت كتمورث يسوها من أول ذي تمورث نطاوس تمورث المكسيكا ماينوث أيا أرثوفاث بونوس